بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا سميع يا بصير يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع. يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. يا الله يا الله يا الله يا سميع يا الله يا بصير. يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم. يا الله يا سميع يا سميع يا رب يا سميع يا بصير. يا الله يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير. يا الله يا رحمن يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب. يا الله يا رحيم يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم. يا الله يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحمن يا كريم. يا الله يا سميع يا بصير يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. يا الله يا الله يا الله يا سميع يا الله يا بصير. يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم. يا الله يا سميع يا سميع يا رب يا سميع يا بصير. يا الله يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. يا الله يا سميع يا بصير يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع. يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم.
يا الله يا الله يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا سميع يا سميع يا رب يا سميع يا بصير يا الله يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير يا الله يا رحمن يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب يا الله يا رحيم يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم يا الله يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحمن يا كريم يا الله يا سميع يا بصير يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله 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 يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا سميع يا سميع يا رب يا سميع يا بصير يا الله يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي يا الله يا سميع يا بصير يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا الله يا الله يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا سميع يا سميع يا رب يا سميع يا بصير يا الله يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير يا الله يا رحمن يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب يا الله يا رحيم يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم يا الله يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحمن يا كريم يا
يا الله يا سميع يا بصير يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله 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 يا سميع يا الله يا بصير. يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم. يا الله يا سميع يا سميع يا رب يا سميع يا بصير. يا الله يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي.